هقول لكم مين يا حبايب الملحدين، واقول لكم مين جواز رضا، واقول لكم كل حاجه المره دي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صلى على النبي يا حبايبي. والله بقول لكم يا حبايبي، انا مش عايزه اتكلم تاني لان في ناس بتقوم بالواجب نحو مفتريه دي. بس انا عايزه اقول لكم فيديو امبارح استفزني بطريقه، يعني مش هقول لكم استفزني ازاي. عايزه اقول لكم كل حاجه ومعلومات هقولها لكم بردك لاول مره اقول لكم على كل حاجه باذن الله. بس قبل ما نتكلم عايزه اقول لكم على حاجه بموضوع التيشيرت اللي هي بتقول على طلعت بفيديو تاني بتقول ايه. انا ما مسحتهوش لان الشراشيح خلاص خدوه وهيقولوا عليه والكلام ده. عايزه اقول لها التيشيرت، طبعا الناس في اللي هو يقول لك التيشيرت على ايه. التيشيرت اللي قذر يا حبايبي بمكتوب عليه يا فتيات اللي عايزه امص ما اعرفش اكد اللي انتوا ايه امص كذا اللي هو ايه اللي انتوا عارفينه. هو عايز كده، يعني انت عارفه التيشيرت مكتوب ايه. طبعا انت طبعا عارفه انجليزي وعارفه كل حاجه، مش هتقولي اللي انا مش عارفه المكتوب عليه ايه والكلام ده. بس هي عملته عشان برضك تعمل اللي هي الناس برضك تعمل اللي هي تجادل، والناس تتحاور وتعلق، والناس كل ما تعلق برضك كل ما يجي المشاهدات اكتر والكلام ده. هي طب انتي مثلا نزلت الفيديو من اول مثلا نزلتيه والناس شفت اول تعليق. طب انت اما شفت اول تعليق والكلام ده هو كان عمل 20,000 مشاهدة وزيادة، بيعمل ارباح برضه. اما بيتحفظ الفيديو يا حبايبي الارباح بتفضل زي ما هي. يعني الارباح بتفضل زي ما هي، الارباح ما بتنشلش ولا الكلام ده. كنت تعملي حفظ والناس وهتقولوا خلاص انا متاسفه يا جماعه واسف اللي انا عملت التيشيرت وايه ومسحته. الناس مش هتعرف اللي انت عملت ايه حتى لو متمسح. الارباح برضك بتبقى موجوده خلاص. وانا مسحت الفيديو، لكن انت سايبه. انا ذات نفسي لما شفت الفيديو ده رحت بقى للفيديو القديم اشوف ايه التيشيرت ده واشوف الفيديو. هو عمل مشاهدات عاليه ما شاء الله يعني جدا. ازاي بقى هتعمله؟ لا ده بيجيب مشاهدات اكتر واكتر واكتر. يعني هو ده الدين اللي انت يعني بتحلي الواحد فعلا على الفساد والكلام القذر ده. واحده مثلا عيله صغيره مثلا، ما اي بنت عيله في الاعداد او السنه وبتقرا انجليزي وعارفه ازاي لق مش عارفه ايه الكلام ده. ايه ده الكلام ده ايه اللي يا فتيات روحوا مصوا مش عارفه ايه القرف ده اللي انت بتقول عليه ده. يعني دي ازاي وتقول لك لا ده الشراشير خدوا الفيديو خلاص انا مش همسحه. طب مش هتمسحيه ليه؟ طب انت حاطاه بردك ليه الناس البنات تشوفه ليه؟ عشان يعمل مشاهدات. انت اهم كل احلى حاجه في الست دي زي ما واحد قال والله العظيم، قال الست دي ذكيه جدا. بتعرف تجيب مواضيع ازاي، بتعرف تجيب تأليف ازاي، بتعرف الناس بيخشوا لها الموضوع يجر موضوع ازاي. لا ممثله بارعه يعني بصراحه. بتجيب مواضيع كل يوم ازاي. حتى اما قالت تعبانه، يعني اما قالت تعبانه انا مش شايفاها تعبانه ولا حاجه ما شاء الله عليها. يعني الواحد واخد دور برد بقاله شهر مش قادر يتكلم، مش قادر يقول كلمه او يطلع يقول لك انت حتى كذابه. لكن انت بتقولي تعبانه وتطلعي فيديو، وفيديو تم مش عارفه اكل وتجيب فيديو شهرزاد تاكل كل ساعتين فيديو. لا ده ايه دي ايه دي كميه الفضا والسرعان على الدولارات ليه كده؟ وكيمو حبيبي اما شاف التيشيرت هيقول ايه وانت حاطاه كده كيمو حبيبي. اول حاجه جيت بقى يا حبايبي بتقول لكم من الملحدين بتوع امبارح اللي هي قالت عليه. اول حاجه بقى طلعت زي ما طلعت انا مش عايزه حد يمسكني، انا عايزه مسو جانو، انا خايفه على مسو جانو، هيمسكوا مسو جانو، هيقتلوا مسو جانو. ايامها برضك بفيديو مسو جانو اللي كان فوق ال 100 سنه هيمسكوه ولا يقتلوه ولا يخطبوه على ايه يعني؟ ولا كسروا له عربيه. يوم ما كسروا له عربيه كانت انتي اصلا عامله بنتك كسراها وعملت الفيديو ده عليه، وعايزه برضك فيديو وبنتك اللي كانت عامله العربيه حادثه وبرضك عملت الموضوع ده وجبت فيديو عليه وقلت ده هو هيعملوا ميسي جانو الكلام ده. جاي دلوقتي تقول انا مش عايزه نفسي، انا عايزه اولادي هيمسكوا، عايزه الرئيس السيسي رئيسنا
هيجيلك يحميك عشان ولادك اللي في فرنسا، اللي اي بلد اوروبيه بنطلب النمره 911 مش عارفه ايه، في امريكا اي بلد، في ثانيه كده يقولنا في ثانيه. والناس قالوا انت قلت عامله كاميرات، والناس قالوا لك اعملي كاميرات والكلام ده، في ثانيه كده هيجولك، ده الثانيه يجولك في ثانيه. ده هنا الميت يتقتل ولسه محدش بيجي له، ويتقتل والناس تتلم ومفيش حد بيجي له. هناك لسه من غمضة عين بيجي البوليس. بوليس هيجيلك. ولادك مين اللي هيختلوهم؟ فيروز وياسمين مين اللي هيمسكهم؟ ولادك ذنبهم ايه عشان يمسكوهم اصلا؟ ولادك عارفين اللي الناس في حالهم، وانت اللي كذابه وانت اللي نصابه، والناس هيجولك هيمسكوا ولادك ليه؟ ولا يعرفوا طريقهم في فرنسا ازاي؟ في ازاي؟ ولا هيمسكوهم ولادك غلابه؟ ولادك عايشين لوحدهم وسايباهم لوحدهم ولا بتسأل عليهم؟ همك حاجه كيمو حبيبي، عايزه عريس، حبيبي هيطفش مني، حبيبي عايزه اتجوز، دوروا لي على عريس. ايه ده انت عايشه حياتك، مش مدوره على اولادك ياسمين وفيروز اصلا. كل واحد يعاني سايباه لوحده وملهي، وانت اللي قاعده تدوري وعايشه قصه الحب مع كيمو حبيبي. وكيمو حبيبي تلفيقه يا جماعه، بكره هبين لكم اللي دي قصه برضك وهميه زي بتاع ابو زياد ما قالت لكم كنا بنمثل مع بعض، دي برضك هيبقى دي تمثيل مع بعض. وبكره هفكركم مفيش حد هيقرب للست دي ولا يتجوزها، دي مفيش على طريقتها دي محدش هيتجوزها. دي غابت واحد مغربي لاخواننا، معلش عذر لاخواتنا المغربيين، ومثلت معاه وشبكه وكم وبجهز. هي كل دي بتجيب قصص فيديوهات، عايزه تعمل حوارات وتجيب فيديوهات كل يوم تعملها، بس ولا في عريس ولا في نيله. ويا ريت عايزين عريس يا رب ينقذنا. وقالت اعتزل 200,000 مره ولا بتعتزل ولا نيله. كل يوم انا هعتزل ولا بتعتزل ولا نيله. هي مصروعه على الفلوس والدولارات والفيديوهات وخلاص. دي اللي انا عايزه اقوله. مش هتتجوز. مين اللي هيقرب لاولادك؟ هي اللي حصل يا حبايبي، اللي هو استاذ سيد الاعلامي جه في فيديو دلوقتي مع المحلاوي ربنا شفاه، وجه مع رضا وجم المحله وقعدوا في مطعم وقاعدين اتغاظت، اللي هو بيقول له ايه بيقول له هجوزك يا رضا واعمل لك شهر العسل على حساب. هي اتغاظت اللي هو هيتجوز رضا من الكلمه دي. والمحلاوي بيني وبينك قال له ده انا هقعدك بقى على كرسي الاعتراف وهخليك تقر اللي تجيبك. هي خافت من الموضوع ده، وقال لك هي الملحدين ده الملحدين ما بيتكلموش ولا عايزين بيتكلموا عن الاسلام ولا الكلام ده. الملحدين ما بيتكلموش عن الاسلام ولا اي حاجه ولا اي حاجه. انت ماسكه ملحدين، هتخلوهم ملحدين ليه؟ هتخلي الاستاذ سيد الاعلامي ملحد ليه؟ حرام عليك، واحد مسلم بيبين نصبك وكذبك. والمحلاوي ورضا مصاحبهم جنبوا فيديوهات قاعدين يهزروا. ورضا خايف يتكلم يا حبايبي، مش عارف هو خايف منها ليه، خايف يتكلم ولا ينطق. يمكن المحلاوي يتكلم شوية، أستاذ سيد بيتكلم، بس هو لسه فيه صندوق اسود عليه مش عايز يطلعه. المحلاوي بيقول له انا هقعدك على كرسي الاعتراف وهقررك كل حاجة. قال له مش عايز اتكلم يا عم. هو خايف منها وقال هتجوز امه تخف ان شاء الله، هيدور على عروسه. هتقولوا على القرعه او عبير؟ لا مش عبير يا جماعه، مش عبير، معلش، معتبره اخ مش هتتجوزوا. وبكره ابين لكم عبير مش هتتجوزوا. هي ماسكه عبير. هي عبير نفسي اعرف عبير عملت لها ايه او عملت لها ايه. عبير هي اللي فضحتها في اسبانيا، وهي اللي طلعت عليها، وهي اللي عملت عليها، وهي اللي قالت اللي ما تقالش عليها، وهي اللي ثبتها، وهي اللي عملتها. الست دكتوره ومحترمه وفي حالها وما قالتش اي حاجه ولا عملت لها اي حاجه، ومعتبره اداء صادقه. والراجل بيشكر فيها، هي عشان رضا بيشكر فيها بيقول محترمه ومؤدبه. وده هي متغاظه منها لان هي شايفاها احسن منها عشان كده. لكن عبير ما عملتلهاش اي حاجه، ولا هي في دماغها اصلا. عرفتوا بقى من الملحدين الاستاذ سيد الاعلامي في فيديو وطلع بس هو والمحلاوي وهو استاذ رضا
قاعدين يتكلموا، وقاعدين بقى اتغاظت اللي هو قال هتجوز وقاعدين مفيش، هو قالوا كده. حتى مفيش، هي اللي التلقيحه اللي لقاها استاذ سيد قال لك طقمين حلل الالمونيا، هنجيب لك طقمين حلل الالمونيا اللي هو ايه كانت جايبه ام ده، وتقول لك بجهز نفسي. هو ده اللي لقحوه وقعدوا يضحكوا. ورضا خايف يتكلم خالص، لان لسه اللي بتقول لك انا مخطوبه واتجوز دي الانسانه، مش عايزه اشتم، الانسانه دي لسه ما اتطلقتش الجواز الفرنسي، هي متجوزه الطلاق اللي هو الاسلام، الفرنسي لسه هتتجوز ازاي؟ واحده ماشيه مع واحد وتقول لك مخطوبه وده وهتجوز، هتتجوز ازاي وهي لسه؟ يعني هو حتى مش عايز يتكلم الموضوع ده، خايف عشان هي دلوقتي ماسكاه من الجواز الفرنسي اللي هي تعمل فيه اي حاجه او تأذيه باي حاجه الانسانه دي، عشان كده خايف يتكلم. هو لعلمكم عارض قناته للبيع، كره القنوات وكره الفيديو المسج بتاع اليوتيوب يعني، بسبب كرهته في اليوتيوب والقناه، بسبب عارض قناته للبيع، بسببها كره كل حاجه ومش عايز يتكلم وكرهها للبيع. هو امبارح في البث بتاع استاذ سيد الاعلام عارض القناه للبيع بسببها، كرهته. شايفاه واحده كانت متجوزه تقوم تصور دغري، تصور عيشه، تصور كل حاجه، تصورها. كرهته في اليوتيوب. والله كرهتني اللي انا اشوف اليوتيوب، انا كمان كرهتني اللي انا اشوف عشان انا ما اشوفهاش. عايزه اقول لكم، ما هي ما تقولش ملحدين ولا اللي يضحك بقى، بتقول لكم ايه؟ في ناس عايزين يشوفوا كيمو حبيبي، طب يشوفوه ويروحوا بيت ميسي جانو ليه يعني؟ هيستفادوا بايه؟ اما يبعتوا لك ناس على ميسي جانو يخبطوا يلاقوا السباك، واخترعت قصه. تعالى بقى قول لي ايه اللي حصل بالظبط. راح السباك بيقول لا ده في واحده جت مع واحد ويقولوا له هات الصوره، والست طلعتها مشيها وحش وعايزه السباك تمشي معاه، وطلعتها والفت قصه السباك. طب عشان ايه هيروحوا بيت مستر جانو؟ ما عارفين البيت مقفول، مش عارفين اللي انت حتى بتوضبيه مقفول، هيروحوا يشوفوا مستر جانو ليه؟ هيختلوا مستر جانو وهو نايم؟ طب ليه اكس بده؟ قال هيروحوا عشان يشوفوا كيمو حبيبي. طب هيستفادوا اما يشوفوا كيمو حبيبي ولا يصوروا كيمو حبيبي؟ ما انت هتطلعي كيمو حبيبي بعد كده هتشوفيه. طب ايه ده؟ دي يعقل يا حبايبي؟ ده يعقل اللي هم هيبعتوا لها ناس ويشوفوها بقى من ورا، مصوره صوره من ورا عشان يشوفوا كيمو حبيبي يصوروه عند ميزو جانو؟ يعني ده يعقل يعني؟ ليه كده؟ ولا تقول لك ايه كمان، اللهم صل على النبي، بتاع الدفنه، قال بعتوا له واحده عن الدفن. ده انت اللي كنت بعتاها وتمثيليه يا انسانه، استغفر الله العظيم يا رب، انت اللي بعت الست واتصلت بدودو وتقول لها ده ميسو جانوبي اتدفن دلوقتي وقصه، والست تصوت وما اعرفش او تبعتها الكلام ده، وبعدها قال بتعتذر وتقول هم اللي باعتين لي، والست ولا دفنت ميسو جانوب ولا شفناها في بتراب المسلمين ولا حاجه. من كذبك اللي انت قلت الكلام ده عشان تعرفي اللي هي كذابه وكلها حوارات. حتى هي بتقول بتبين لنفسها عشان الناس، ما القنوات كلها بتقول هيقولوا عليا اللي انا بتاع حوارات وبتاع قصص، وبيقولوا عليا اللي رضا. هي انت اللي بتقولي انا شاذه وبقى عايزه اوضاع مش عارفه ايه. في واحده بتقول الكلمه دي، تقول انا شاذه وعايزه اوضاع غريبه، رضا طلقنا عشان كده وبيقولوا عليا بتاع حوارات، وبيقولوا ايه ده؟ يعني انت اللي بتقولي عارفه نفسك هيقولوا ايه، وعارفه نفسك اللي رضا هيقول ايه، انت بتسبقوا بقى وبتقولي للمتابعين ده هيقولوا لنا بتاع حوارات وقصص وكل. تعرفوا يا حبايبي اللي انا اول ما دخلت على الفيديو امبارح لقيت تعليقات سلبيه عليها، اللي يقول لها عايزه مصحه نفسيه، انت بتاع حوارات، انت بتاع قصص، ما انت مش عارفه ايه. بعد شويه لقيت كله مسحته، اللي بيقول لك ايه الملحدين والناس بيعملوا تعليقات سلبيه عليا وانا ايه ما وسايباه. تعليقات ايه؟ هم هيشتروا ايه ولا يدفعوا ايه عشان يعملوا تعليقات سلبيه عليك؟ الا رسول الله. وهيشتموا، استغفر الله العظيم يا رب، وهيعملوا ليه كده؟
انت اللي اصلا اللي بتعملي الحاجات دي اصلا. انا لقيت التعليقات السلبيه امبارح مثلا اللي انتم خله وعايزه تتعالجي نفسيا، وعايزه بتخترعي قصص، وعندك انفصام في الشخصيه ولك قدره على اختراع القصص والكلام ده، وتلاقيها اتمسحت عشان الناس يعرفوا. وانت اللي بتسبقي بالكلام ده. يعني انت اللي قلت لنا بقى سبب رضا ايه، انت اللي قلت لنا، ما احنا ما عرفناش من حد هو طلقك ليه، لان انتوا اللي قلت. الحمد لله. يعني يا حبايبي انا كنت والله همسك واحده بتنقضها والكلام ده، وكنت همسكها، بس دلوقتي انا صدقت كلامها. يعني صدقت كلامها اللي هي قالته بصراحه، اللي هي جريت ورا جوزها ده بصراحه. يعني انا صدقت الكلام اللي هي قالته. بوضعك ده انا صدقت كل حاجه. يعني بقول لكم كلها حوارات حوارات، والملحدين ملحدين ايه هتكذبوا. وهتنزل مصر تشتكوا، بنزل ده انت نزلتوا مصر عشان تاخدوا ارض ابن عمكم، عشان تعملي توكيل للارض، مش ولا محاميين ولا استاذ مرتضى منصور، ولا هتعملي اي حاجه اصلا. هتعملي في طريقك دي ايه؟ وسايبك والراجل في حاله، هتعملي في ايه؟ الراجل قاعد في حاله والله العظيم، ويمكن ما يتجوزش. كرهتيه في الجواز اصلا، مش هما استاذ السيد بيقول له اتجوز؟ هو مش هيتجوز، انت كرهتها اصلا في الجواز. مش هيتجوز تاني، ولا قال له تعالى اعمل لك شهر العسل في شرم على حسام. يعني يا حبايبي هي اتلاقت عشان قالت هم اتضمنوا مع بعض، او هم مع بعض، اتغاظت بقى وقامت بالفيديو ده منهارة وقالت لك رضا هيقول لهم كل اسرار، وهيقولوا الصندوق الاسود عليا. اما خوفوا بقى واقول اللي انا عايزه اقوله، اللي هو اللي انا قال اللي هتشتكيه وهتنزل مصر، يبقى اشتكي وانزلوا مصر وتعرفي اللي انت هتطوليه. ولا انت بتقول انا القرعه عامله فيها شكوى، لو هتطولي منها حاجه هتطولي. الست في حالها ومحترمه، وانت اللي قاعده تشتميها، وانت اللي عايزه تعملي فيديوهات، وانت اللي قاعده تسبيها، وقنوات والله العظيم بقى سب وكلام قذر بيتقال. يعني في بنات بيتفرجوا على اللي احنا بنستفيد بيه، اللي فيه ممكن بنات بيتفرجوا على الفيديوهات دي يا حبايبي، بيلاقوا اللي هي كلام بيتقال سب في اعراض، كلام قذر بيتقال. واحده تقول على نفسها ده انا جوزي طلقنا عشان شاذه وعايزه اوضاعها وكده، وحطت شرطه امص مش عارفه ايه، والكلام القذر ده. طب ليه كل ده؟ بسبيل المشاهدات وسبيل الحوارات. ليه؟ ونفسي اعرف واحده بتعبانه والسلك اللي ما فكتهوش بقالها 10 شهور دي ما فكتهوش، وتقول عمليه ايه مش عارفه اللي ماسكنا عمليه وكيمو حبيبي، والكلام ده كيمو حبيبي وادي دي الكلام القذر دي. اهم حاجه جواز جواز جواز، ماسكه جواز والناس مشجعين. انتوا اللي بصراحه اللي مشجعين على كده. قولوا لها هتلمي خلاص، اقعدوا لاولادك، جوزي بنتك الاول، شوفوا بنتك الاول وبتجوزي. شوفي بنتك الاول وطمني على بنتك. اما تلاقي بنتك ماسكه كيمو حبيبي، اشوف جوازك، ورحنا المطعم سوا، لا هجهز نفسي، لا اعمل ايه. واذا ما طلعت بحاجه، طلعت كده واحده قالت عليها لابسه قميص نوم وهو فستان دراعه عريان. يعني ازاي تطلعي فستان دراعه عريان؟ عيب كده برضك اللي انت تطلعي فستان. هو قالوا هو قميص نوم، بس هو مش قميص نوم، هو فستان دراعه عريان كده. عيب اللي انت تطلعي فستان لابساه دراعه عريان برضك. فين الاسلام وفين الاحترام وفين؟ انا مش عارفه والله يا حبايبي. انا كل اللي عايزه اقوله لكم اللي احنا دول مش ملحدين. والله الملحدين اللي بيتلاعب بالدين انت، اللي بتتلاعبي بالدين، واللي انت بتكذبي، واللي انت قصص بتألفيها، واللي هم هيروحوا هيختلوكي، وهم هيختلوكي يعملوا بك ايه يا بنت؟ يعملوك ايه؟ ده انت طلبتوا البوليس في فرنسا يجولك في ثانيه، وانت عاملك هيجولك في ثانيه، هيختلوكوا يعملوا بقى ايه؟ انت ما تسهلش اللي هم على رايهم. انت بتقولي في التعليقات يختلوكوا يعني على رايك. هيختلوكوا على ايه؟ ولا اولادك الغلابه دول، ولا البنات دول هم ذنبهم ايه؟ ولا هم ذنبهم قالوا وقعوا في زيك عشان يعملوا فيهم حاجه؟ ولا يوصلوا لهم ازاي؟ انت بصراحه حتى هتقولي ايه ده طليق ايه؟ طليق رضا، طريقك رضا، وعارف
هو هيستفاد بايه؟ او ولادك عملوا له ايه؟ بناتك عملوا له ايه؟ انت اللي بتكذبي، وانت اللي بتالفي، وانت اللي بتتلاعبي بالدين، وانت اللي بتسرقي اللي هم الناس الكبار، وانت البيوت بتاعهم، وانت. يبقى هم هيستفادوا بايه؟ عرفتوا مين الملحدين يا حبايبي؟ الملحدين اللي هي قصداهم ولا تقدر تعمل لهم حاجه. وان شاء الله من كلامك ده فعلا رضا ان شاء الله يطلع الصندوق الاسود، وهيطلعه باذن الله عليك ان شاء الله، وهيقول كل خباياك باذن الله. ولا هيهمه بعدها كده اي حد، ولا يهمه انت باذن الله. ومنتظرينك يا رضا تطلع الصندوق الاسود بتاعها للمحلاوي باذن الله، وهيبان كل الحقيقة. وما تصدقوهاش، هي ست ولا كيمو حبيبي ولا اللي هو كل ده حوارات وتمثيل، وهي ذات نفسها بكرة الأيام هتبني يا حبيبي وهتثبت إن شاء الله. ما تنسوش بقى اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.